دعت المديرية العامة للدفاع المدني إلى توخي الحيطة واتباع الإرشادات بعد إطلاق المركز الوطني للأرصاد إنذارا باللون الأحمر على أجزاء من منطقة مكة المكرمة، عسير، الباحة وجازان، لهطول أمطار غزيرة تؤدي إلى جريان السيول مصحوبة بزخات من البرد. مع استمرار في هطول الأمطار تمتد على مرتفعات المدينة المنورة وكذا الأجزاء الجنوبية الغربية من منطقة الرياض. وهاب الدفاع المدني بالجميع توخي الحذر من المخاطر المحتملة في مثل هذه الأجواء والابتعاد عن أماكن تجمع السيول.